السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة بيت المحبة كريم. في البداية بحب أشكركم على تعليقاتكم المحترمة عندي على القناة. فيديو النهاردة هنتكلم عن إيه يا باسم؟ طبعا النهاردة داليا زي ما كلنا عارفين يا جماعة إن الجزائر 58 ولاية. بسم الله ما شاء الله. إحنا اخترنا لكم النهاردة ولاية هنتكلم عنها. طبعا يا حضرات إن شاء الله يعني لو عجبكم الفيديو عن الولاية دي، اللي عايزنا نتكلم عن الولايه بتاعته يطلع داليا في التعليقات يقول الكلام ويعمل عن ولايه ايه، واحنا ان شاء الله هنشوف التعليقات الكتير اللي هتجيلنا من الولايه ان شاء الله هنطلع نتكلم عنها داليا باذن الله. يعني احنا هيجيلنا تعليقات كتير عن ولايه معينه نطلع نعمل عنها فيديو ان شاء الله. النهارده حضرات معانا ولايه بومرداس. طبعا يا جماعه ولايه ساحليه حاجه اكتر من رائعه. طبعا متعه مناظر طبيعيه جميله ساحره خلابه. هندخل مع بعض يا حضرات نشاهد فيديو ولا احسن ولا اروع من كده. الناس اللي بيعشقوا الطبيعه بقى وبيحبوا المغامرات البحر بقى والحاجات الجميله والمغامرات الحلوه دي كلهم يجوا معانا ويجهزوا المراكب والعوامات علشان هننزل دلوقتي. يلا يا جماعه ندخل نشاهد الفيديو ماشي ونتكلم والفيديو شغال ونسيب الحكم لحضراتكم. بس يا ريت ما تبخلوش علينا يا جماعه باللايك والاشتراك في القناه. يلا بينا. بومرداس ولاية ساحلية جزائرية تبعد ب50 كيلومتر شرق العاصمة. سميت نسبة إلى الولي صالح سيد علي بن علي بن أحمد البومرداسي. تاريخها يعود إلى الفترة ما قبل التاريخ، حيث مرت بالمرحلة الفينيقية فالرومانية والبيزنطية إلى عهد الحكم الدولة الإسلامية بعد فتحها من طرف موسى بن نصير. خضعت للاحتلال الفرنسي على إثر حملة ماريشال بيجو عام 1844 وسميت بعد ذلك بروشينوار. أي زائر يصل إلى ولاية بومرداس راح تجذب الصخرة السوداء لما لها من رمزية ثقافية ورمزية تاريخية. الرمزية الثقافية هو أن الصخرة السوداء هي موقع ثقافي اللي صنف مؤخرا من طرف مديرية الثقافة لولاية بومرداس، ولما له من رمزية تاريخية للمكان هذا. كان تاريخ تأسيس أول حكومة مؤقتة جزائرية من طرف المرحوم عبد الرحمن فارس، كانت مقر للحكومة المؤقتة، وكذلك لما له من رمزية لسكان ولاية بومرداس. تعرف ولاية بومرداس بمؤهلاتها السياحية والطبيعية والثقافية الزاخرة عبر شريط ساحلي يفوق طوله 106 كيلومتر، بها شواطئ عذراء ذات رمال ذهبية ومناظر طبيعية خلابة. تمتلك ولاية بومرداس من المؤهلات الطبيعية والسياحية ما يؤهلها لأن تكون وجهة سياحية بامتياز. تمتاز بشواطئها الخلابة، حيث يتواجد على مستوى هذا الشريط الساحلي الكبير 36 شاطئ مسموح للسباحة متوزعة على تسع بلديات ساحلية، دون أن ننسى دعمنا للسياحة الجبلية والسياحة الحموية. أنا متواجدين في قصبة دلس، قصبة عريقة وعتيقة معروفة على المستوى الوطني، التي أسست في 1860. دلس لديها من الإمكانيات التي تجعل منها مدينة سياحية بامتياز. عندنا شاطئ الذي طوله أكثر من 12 كيلومتر. عندنا غابة بوعربي اللي تتربع على مساحة 75 هكتار. كل هذه الإمكانيات في الحقيقة غير مستغلة بصفة جيدة. لابد علينا من تحضير هذا الموسم تحضيرا جيدا بالتنسيق مع كل الفاعلين على مستوى بلدية دلس، وإحنا سنعمل كل ما في جهدنا باش نوفر كل الشروط اللازمة للمصطافين. إن شاء الله يكونوا ظروف أحسن من موسم الاصطياف
اللي فات، ومن هذا المنبر اغتنم هذه الفرصه. بسم الله ما شاء الله، روعه جميله. احنا عمالين نتكلم انا والمسلمين يعني وهي مساحتها قد ايه؟ مساحه الساحل بتاعته 12 كيلو متر. 12 كيلو متر دي يعني مساحه كبيره جدا. كبيره مساحه كبيره وكلها بقى مناطق يعني هو بيقول لك فيها مناطق جبليه، فيها اللي هو وفيها غابات فيها طبعا 75 هكتار. وبسم الله ما شاء الله الشاطئ بتاعها شوف هكتار ده يعني فدان صح؟ مش عارفه والله يعني. بس مش عارفه. وعندهم شفت البحر المدينه، وفي هناك المدينه القصبه اللي هي تعد طبعا من يعني المدن في قصبه انا عارفه ان اللي هي القصبه اللي هي في بومرداس، وفي قصبه اساسا موجوده في الجزائر. انا فاهم. لا بس القصبه دي يعني حاجه اثريه، هي فعلا مدينه كلها اثريه. شفت البيت بتاعتها عامله ازاي؟ الحاجات القديمه كلها عامله زي المدينه الاثريه القديمه كده ايام زمان اللي كانت دايما يا داليا بتيجي في الافلام الاثريه بتاعت ايام زمان. ايام اللي هي بتاعت المغامرات. بس ولايه جميله جدا يا بنت. بامانه روعه. والشاطئ بتاعها جميل. حتى البيوت وايه الصخره السمراء دي، الصخره اللي يقول لك لازم اي حد زاير لازم السوداء لازم يروح عندها. ده واول حكومه تاسست في بومرداس. وكمان يا جماعه ان شفنا البيوت اللي هو يعني الكاميرا جايباها كده حوالي جنب البحر. هي دي البيوت الاساسيه اللي ولا دي شاليهات للناس اللي بيجوا مثلا للصياف اللي هم يقضوا رحله اللي هم جايين يصيفوا حاجات من دي. فطبعا يا جماعه احنا عايزينكم تفيدونا بالمعلومات اللي معانا، وخلونا نكمل مع بعض الفيديو. باش المصطفين يكونوا بوفرة في هذا العام إن شاء الله. كما لاحظتم شاطئ قرصو الذي يعتبر من أهم الشواطئ على مستوى الولاية لتزاوجه ومع غابة قرصو المقابلة لهذا الشاطئ، والذي يعرف إقبال منقطع النظير للمصطافين خلال مواسم الصيف، حيث تم تهيئة هذا الشاطئ بمختلف التجهيزات الضرورية من إنارة عمومية ومراكز للحماية المدنية والدرك الوطني. قبالتها غابة قرصو كذلك التي تعرف إقبال منقطع النظير للعائلات عائلات ولاية بومرداس، حيث كذلك في إطار برنامج القطاع للمديرية تم تهيئة هذه الغابة، وهذا من أجل ضمان موسم اصطياف ناجح على مستوى هذا الشاطئ. حديقة النصر فضاء آخر يطل على البحر، جعل منه مقصدا بامتياز للراحة والترفيه وأخذ الصور التذكارية. هذه الحديقة تستقبل جميع العائلات البومرداسية طيلة الموسم وليس موسم الاصطياف فقط، خاصة في الليل لما فيه من نكهة هذا المكان، خاصة عائلات بلدية بومرداس وعائلات البلديات المجاورة. توافد السياح على هذه الولاية الساحلية على مدار السنة عزز البنى التحتية كالفنادق والمركبات السياحية لاستقبال ضيوفها في ظروف حسنة. في سنة 2015 كنا نتكلم على 15 مشروع سياحي في طور الإنجاز. اليوم مع بداية سنة 2017 ولينا نتكلموا على 50 مشروع سياحي، خاصة في بلدية زموري، وما توفر كذلك ما يفوق 4000 سرير. وهذا الكومبلكس توريستيك اللي تأسس مدة عام 98. رانا نديرو اكستونسيون ولا كتب ربي ان شاء الله لا ولايه بومرداس من 93 وحنا حابسين شويه ما طولناش العقود، وراني نستنى باش يمدوني باش ننطلق في انطلسو ثيرابي بروفيسيونال بور لي تروازيام مارش ان شاء الله بربي. هذا راح ننطلقوا فيه، وحنا رانا خدامين راك تشوفوا رانا جبنا لي شالي بري فابريكي من سويسرا رانا نبلاصو فيهم،
الى ننجحوا ان شاء الله راح نبلاصوا واحد 150 حتى ال 100. احنا الفايده تاعنا والفرحه تاعنا كي يكون المصطفى رايح فرحان. رانا نجو هنا كل عام. سي ان اندروا تري فاميليال، يعني فيه الامن، فيه لا سيكوريتي، فيه لا ترانكيليتي، فيه فاميليات. والله هنايا كان نجوز هنايا لي فاكونس غير الناس كي يجيو يجوزوا يشوفوا كيفاش ما يزيدوش يعاودوا يوليو ما يروحوش هياك. Il y a toutes les commodités pour être bien et tranquille. جي لهنا depuis que j'ai l'âge de 15 ans. Ça fait pratiquement plus de 20 ans que راني هنايا. كنت جيت célibataire, j'étais demoiselle, j'étais jeune fille. ودرك من بعد demoiselle je me suis mariée ودوكا راني نجيب في ولادي وفي راجلي. وراني شايفة ولادي حيجيبوا ولادهم. كما أصبحت الولاية في الآونة الأخيرة قبلة لمنتجي الأعمال السينمائية. كما قلت لك خيرنا هذا الموقع مركب سياحي متوفرة فيه كل الظروف وكل الراحة اللي هنا باش تخدم، وحتى كاين وين استوديوهات ربانية، يعني تقدر توفق بين الفصول الأربعة تلقاها هنايا، يوم مشمس يوم كذا يوم كذا تقدر تصور فيه، خاصة الراحة والهدوء هنايا هي اللي تساعد الفنان باش يبدع. طموحات كبيرة وآفاق مستقبلية واعدة سطرتها السلطات الولائية من أجل النهوض بقطاع السياحة بالولاية التي لها كل المقومات اللازمة لتكون رائدة في هذا المجال. تبقى المؤهلات السياحية والطبيعية لولاية بومرداس ثروة هامة لدفع عجلة التنمية بها والنهوض بقطاع السياحة، فالسياحة ثروة متجددة وجب الاعتناء بها. جميلة قوي، بسم الله ما شاء الله. يعني خلصنا دلوقتي يا بيسو اللي هي الشواطئ والحاجات الجميله ومش عارفه ايه، والفنادق بقى والرحلات بقى بتاعت الفنانين. لا مش بقول لك اللي هي شفت زي عندنا مدينه اللي هي مدينه الانتاج الاعلامي، يعني هو بقول لك فيها الاماكن اللي هم بيروحوا يصوروا، بقول لك فيها اماكن للمنتجين. ليه بقى تاني بقول لك ممكن يصوروا فيها لان المخرج بيبقى لانها اصلا هاديه مدينه هاديه فبيبقى قدام منهم هدوء ان هو يشتغلوا يقدر يصور فيها، والمساحه بتساعدهم ان هم كمان مع كمان بقى يا بيس مع الطبيعه بقى الخلابه والمناظر والفنادق. طبعا شفت الفنادق جميله قوي والاكل عامل ازاي. لا بامانه يا جماعه فيديو جميل جدا والله، فيديو جميل ورائع. طبعا نتمناه يكون نال اعجاب حضراتكم. تحياتنا لاهل بومرداس يا جماعه والاهل الجزائر عموما. طبعا يا جماعه ما تبخلوش علينا باللايك واشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.